العمى ايش بدي كفي الراتب ليكفي. هلا اذا بجيب لي كم غرض بطير. لخير معلم، شو القصة؟ منين طالعين كل هالعوالم؟ وشو هالاكياس؟ هدول طالعين من مجمع المدينة، كل شيء ببلاش. ببلاش؟ وقف، مو ببلاش، اسعار ببلاش. اسعار ببلاش؟ اهلا وسهلا فيك استاذ، تفضل، كيف نقدر نخدمك؟ فاصلة 77 يعني حقه 25 فاصلة قرشين، هاد سعره النظامي؟ ما شاء الله عليك استاذ، كيف حسبتها بهالسرعه؟ انا استاذ رياضيات، بس بدك تفهمني هاد سعر نظامي؟ طبعا استاذ، اسعارنا كلها نظامية ومنافسه. انا قلت لك 1000 مرة يوم المطبخ لا تفوت لعندي على المطبخ. على السريع روحي البسي نروح على السوق. واحد بقول مرحبا بالاول. مرحبا، روحي البسي نروح على السوق على السريع. ايش القصة بعمره طه ما سواها؟ ولك روحي البسي على السريع، بدنا نلحق الاسعار ما تخلص البضاعة على السريع. اسمع انت يا ولك، كل مين مسموح له يشتري 100، اكثر من هيك تخربوا بيتي. ماشي بابا. يلا لك تعال هون لك. ابو النور الرز ب 27 بس. لك ام النور العصير ب 12. لك ابو النور عندهم بن المستقبل. خذي علبتين. لك ام النور عيوني. لك ماكينة الحلاوة بس ب 160. لك ابو النور قلم الحمرا ب7 ليرات. يعطيك العافية. مرحبا يوب. لك ليش جايبين كل هدول؟ مو حكينا كل واحد ب 100؟ يا بابا هدول كلهم حقهم 100. 100؟ لك حسب حسب معلم. استاذ مجموع فاتورتك 1950. ام النور سمعتي؟ لك سمعت. استنى استنى لا تسلح، بدنا نروح مجمع المدينة على السريع. لك شو في مجمع المدينة؟ اصلا راتبي خلص وعلى علمي انت ما عندك مصاري. لا تاكل هم، تقبرني بعت الفناجين وبعت الكاسات وبعت عدة المطبخ كلها، كان اروح اشتري ارخص من هونيك. لك مشي. هلا هدول 6 ب 300؟ هيك مكتوب. لك خدي. استاذ انت زبون دويم عنا، وبدي بشرك كل ما زاد شرائك من عنا اكثر زادت فرصتك لربح اكثر. ربح؟ ربح عشو؟ الربح على بيت استاذ. بيت بيت؟ ايه استاذ بيت. لك شفت ايام من نور؟ لك فوق ما اسعاره رخيصة عم ربحوا كمان. بشو عم بتفكر؟ بعدين بحكي لك. ايوه ابراهيم اطلع عند رفقاتك على السريع. يلا. سوق، روح اشتري من جوا، روح اشتري من جوا، روح اشتري من جوا. روح. تفضل. استاذ انت ربحت معنا بيت من مجمع المدينة، تفضل عشان تستلمه. بيت؟ لك يا ام النور. لخير شو في؟ ربحنا بيت من مجمع المدينة. امشي نروح نستلمه. استنى ناخذ معنا اغراضنا. لك خلص ما بدنا اياهم، نشتري من مجمع المدينة، بلكي نربح سيارة. مشي.